في زمن تتسارع فيه الأخبار وتكثر فيه الشائعات، يظهر اسم يفرض احترامه أينما ذكر. إنه الإعلامي القدير الأستاذ سعيد بن عبد الله الزهراني، أحد أبرز الوجوه الإعلامية في المملكة العربية السعودية، وصاحب مسيرة مهنية حافلة تمتد لأكثر من 35 سنة في مجالات الإعلام والإدارة وخدمة المجتمع. ولد سعيد الزهراني في منطقة الباحة، وينتمي إلى قبيلة زهران العريقة، المعروفة برجالها الذين قدموا الكثير في ميادين التعليم والإدارة والإعلام. ومنذ بداياته، عرف الزهراني بروحه الطموحة وشخصيته المتزنة، حيث جمع بين المهنية العالية والأخلاق الرفيعة، فكان مثالاً يحتذى في الوسط الإعلامي والإداري على حد سواء. شغل الزهراني العديد من المناصب، من أبرزها مدير مؤسسة كفاءة التطوير الإدارية بمحافظة الطائف، إضافة إلى عمله السابق مديراً لمكتب صحيفة المدينة بالطائف، وهناك ترك بصمة واضحة بجرأته في طرح القضايا، وحرصه الدائم على نقل الحقيقة بموضوعية وإنصاف. لم يكن سعيد الزهراني مجرد إعلامي عابر، بل كان إنساناً يحمل هم الكلمة الصادقة، ويسعى لخدمة الناس من موقعه، سواء عبر الإعلام أو من خلال عمله في قطاع الصحة سابقاً. كثيرون يشهدون له بتواضعه الجم، وحبه للمساعدة، وابتسامته التي لا تفارقه حتى في أحلك الظروف. ولكن في بداية شهر أكتوبر من عام 2025 ميلادية، فُجِع الوسط الإعلامي بخبر مؤلم، حيث نُقل الأستاذ سعيد الزهراني إلى العناية المركزة بمستشفى الطائف التخصصي بعد أن تعرض لجلطة مفاجئة أدخلته في غيبوبة. وقد وقع الخبر كالصاعقة على محبيه وزملائه وأقاربه، الذين امتلأت قلوبهم بالحزن والدعاء. منذ ذلك الحين، تتوالى الدعوات عبر مواقع التواصل الاجتماعي بالشفاء العاجل له، إذ يعرف الجميع أن الزهراني لم يكن يوماً إلا رمزاً للأخلاق والوفاء وخدمة الآخرين. في مثل هذه المواقف، تتجلى المحبة الحقيقية التي زرعها الإنسان في قلوب الناس. فما أكثر من كتبوا عنه بحزن صادق، وما أكثر من دعوا له في الخفاء. وفي الختام، نقول: اللهم اشف عبدك سعيد الزهراني، وأعده إلى أسرته ومحبيه سالما معافا، فإن أمثاله لا يعوضون، وما تركه من سيرة طيبة سيبقى شاهدا على إنسان عاش للإعلام وخدمة الناس بضمير نقي وقلب صادق. وإن لمس هذا الفيديو قلبكم، فلا تنسوا الإعجاب به والاشتراك في القناة، لتدعموا مسيرتنا في تسليط الضوء على شخصيات خدمت الوطن والإنسانية بصدق وإخلاص.